أغلبية الناس أنا عندي بالانستا ولا بالفيسبوك انه بيسالوني انه ليش انت نزلت على اليمن اكثريتهم، واكثر شيء بالشغل. طبعا انا اشوف للصراحه بلدي بيحكوا لي انه بلدك صلحت من هذا الكلام، بس بحكي انه بلدي رح يجي وقتها عشان انزل على الشام. بس انا وهذا طبعا مو مجاملة طبعا لهذا الشعب اليمني، طيب بالامانة، لان اللي بيجي اليمن ولما يطلع برات اليمن بيشوف نظرية هذا الشعب غير، فهمت علي؟ فطبيعة الشعب هون باليمن أنا زلمة مبسوط فيها والحمد لله مرتاح فيها، بكفي بيوفي إنه الناس هون طيبا رحيم، طيب إنه على نياتهم بكل شيء، باحترامهم بتقديرهم لأي إنسان، بيحرموا اللقمة من تمهم بيطعموك إياها، بقدروا الضيف. طبعا هذا الكلام أنا ما عم بحكيه بال social media، يعني نزله على انستا ولا على جميع التواصل الاجتماعي انه مثلا ليكوا انه انا عم بحكي على هذا وعلى هذا، لا، بشهادة رب العالمين اللي انا بشوفه بحكيه. طيب.